ما شاء الله، الفرخة متبلة ما شاء الله. الله الله الله، اللحمة الجميلة والكرنب المسلوق والبنجان ما شاء الله. صلى الله على الحبيب، صلوا اللهم بارك على والدي، اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا سيدي يا رسول الله. اكبر خاطر والدي يا رب العالمين، استر في الدنيا والاخره واجعل فيها العالمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا سيدي يا رسول في الاولين وفي الاخره وفي الملا علي والدنيا يا رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله وسلم وبارك. الله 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 على الجمال. طريقه الفراخ المتبله، تفرم البصله تحط اوائل ثم كل فلفل طماطم اللي تحطيه كله، بعد كده هتحط الزبادي وبعد كده ليمون، وتحط بقى الفراخ وتحطها في الصينيه ما شاء الله، وتسيبيها زي ما انت عاوز ساعتين ساعه ونص نص ساعه، تبيتها زي ما حضرتك عاوز. اللهم صل وسلم، الله الله على الجمال. الله الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا سيدي يا رسول. حط جمع التوابل، هذا طعم جميل وخطير. الله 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 الله.